نازل game solo squad نفس كل مرة، وجا واحد قام يهايط علي. تعالوا شباب اسمعوا شنو قال. اسمعوا يا شرك. انت مو عباس يحيى ابو الحساسية؟ لا مو انا عباس يحيى، تفضل شو تريد؟ طيب ولا غير انت عباس ابو الحساسية، هو انت منو قاضيها بس على الحساسية. انت bot، انت وكلانك فيكم بوتات الايات. اذا انت لاعب خليك لاخر ال game. تحكي علي وعلى اعضاء كلاني تخسي والله. راح ابقى بنهاية ال game وانا اشوفك ايش راح اسوي، دمج ما تدمج حالك حال البقية. وهنا نزلت بال mood على مود اتواجه وياه. واحد اجى، اقعد. شباب فضلا وليس امرا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.